أحلى مولود جانا الله ربي عطانا، نور ظلم الدنيانا وبه نغني ونفرح. أحلى مولود جانا الله ربي عطانا، نور ظلم الدنيانا به نغني ونفرح، وبه نغني ونفرح. هي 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 خف الدم ودلالي زانت من عقب حالي، انسدح بكالي ونرقص تحت نده، ونرقص تحت نده. اي ناظر بعيناته الله يسعد حياته، يا سكارة نباته حبك حالاته تجرى. مشاهدينا الكرام في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم في هذه الحلقة الجديدة من برنامجكم استشارات، ومع الأستاذ الفاضل الدكتور نضال سعفان. حياكم الله يا دكتور. أهلا وسهلا أخ عبد الله. يكثر السؤال عن السعال والبلغم المتكرر عند الأطفال، لو تتكرم يا دكتورنا ما هي أسباب السعال والبلغم عند الأطفال؟ أوكي. بداية نوضح أنه هي الشكوى أكيد يعني متكررة كثير، وبتسألوا الناس إنه ابني برشح كثير، دائما عنده بلغم أو بسعل كثير، شو الأسباب؟ أكثر سبب هو التهاب المجرى التنفسي العلوي الفيروسي، يعني التهاب غشاء الأنف، ما يسمى بالرشح أو الإنفلونزا عند الناس، واستمرار سيلان الأنف إما للجهة الأمامية إلى الخارج، أو سيلان الأنف الداخلي، الإفرازات ترجع إلى الخلف وتنزل إلى الحلق، وهذه تسبب بلغم وتسبب سعال. وهي أكثر إشي شائعة، وقد تصيب الطفل ما يقارب 9 مرات في السنة. نعم. السبب الثاني قد يكون هناك تحسس قصبي. تحسس القصبي الذي يتبع الالتهابات الفيروسية، ما بدنا نحكي عن مش مرض الربو بحد ذاته، لكن كثير من الأطفال عندهم قابلية للتحسس إنه بعد بعض الالتهابات الرشح أو التهابات الحلق بالذات الفيروسية يحدث تحسس قصبي، تضيق في القصبات، بلغم في الصدر، سعال متكرر، ضيق تنفس. هاي السبب الثاني. والسبب آخر أحيانا قد يكون هناك احتقان الحنجرة أو التهاب الحنجرة، يسبب تضيق الحنجرة، ممكن تكون متكررة، سعلة، بلغم، ضيق تنفس، تحدث أيضا هذه الأعراض. نعم. طب يا دكتور، بما أنك تكلمت عن التهاب المجرى التنفسي، ما هي أكثر الفيروسات المسببة له؟ بدنا يعني نحدد شغله، بس نوضح انه لما نقصد التهاب مجرى تنفسي علوي يعني رشح، التهاب غشاء الأنف، والتهاب اللحمية، ويصاحبه التهاب الحلق، وأحيانا اللوزتين، لكن بأعراض تكون متشابهة تقريبا، ومسبباتها هي الفيروسات في معظمها. نعم. وهي نفسها اللي يسميها الناس الإنفلونزا. أسبابها هي فيروسات، تقريبا 90% فيروسات، مثل فيروسات راينو فيروسز، كورونا فيروسز، في عندنا ممكن كوكزاكي فيروس، الهربس، فيروسات الIgM وغيرها من الفيروسات. لكن بنواحي ثانية قد تكون بكتيري، وحالات قليلة أقل من 10%. نعم. وأهم بكتيريا بالنسبة لنا اللي هي بكتيريا ما تسمى بيتا هيموليتيك ستريبتوكوكس المجموعة A أو جروب A. لأن هي الوحيدة عادة اللي تعمل أو ثبت أنها تسبب التهابات الحلق واللوزتين البكتيري، وقد يكون لها مضاعفات ومشاكل. طب وقد يتساءل كثير من الناس كيف تنتقل هذه العدوى من الالتهاب المجرى التنفسي، وهل البرد أو الماء البارد أثر في هذه العدوى؟ ذكرنا أن الأسباب هي فيروسات في معظمها. نعم. تنتقل بالعدوى. نعم. مع التنفس القريب، مع رذاذ يخرج من الأنف أو الفم أثناء العطاس، أثناء السعال، أثناء التكلم أحيانا، أو النفس القريب من بعضه، فهناك يخرج رذاذ صغير جدا مجهري قد يحمل هاي الفيروسات وينقلها من شخص إلى آخر. ممكن الشخص السليم الغير مريض ينقل العدوى إلى طفل آخر حتى لو كان مش مريض، لأن حتى الكبار بيحملوا فيروسات في الأنف وفي الحلق، ممكن ينقلوا العدوى حتى لو مش مرضى. نعم. لكن مع المرض بنتقل أكثر. أما يعني نعتقد أنه البرد سبب، البرد غير سبب. نعم. والهواء البارد مش سبب، والحمام مش نعم. سبب، المي الباردة والبوظة أو الآيس كريم كلها مش أسباب للالتهابات، مش سبب مباشر يعني؟ لا نهائيا. رغم أنه هي الالتهابات المجرى التنفس تكثر في فصل الشتاء، مش لأنه الجو بارد، لا، لأنه بفصل الشتاء بحدث اكتظاظ، الناس بتسكر الابواب والشبابيك، فالهواء اللي موجود بالداخل بتركز، فبنتشر الفيروسات، بتنتشر في هواء الغرفة مع قلة التهوية وقلة تجدد الهواء، فبيؤدي إلى انتقال الفيروسات بشكل أكثر.
نعم. طب عفوا، كيف تختلف يعني أعراض الالتهابات الفيروسية عن التهاب الحلقة أو اللوزتين؟ اوكي، خلينا نحكي انه الالتهاب الفيروسية هي المعظم، وبصيب الأنف وبصيب اللحمية وبصيب الحلق واللوزتين أيضا، وبتكون الأعراض تقريبا متشابهة. نعم. إنه يبدأ تدريجي، شعور بالألم والإعياء، حرارة خفيفة، نعم. ممكن تزداد تدريجيا، ممكن ترتفع تصير عالية لكن تدريجي. بصاحبه سيلان للأنف وهذا شيء أساسي. عطاس أيضا يدل على أنه فيروس. السعال أيضا يدل على أنه فيروس. هناك أعراض مختلفة مثل التقيؤ والإسهال أيضا ممكن تحدث عندما وبكون أشياء أعراض زي الشعور بالتعب والإعياء. عندما نفحص الفم أو الحلق نجد احتقان في الأنف، نجد أن من الفم نجد بلغم نازل من الأنف الداخلي، نجد احمرار في الحلق، أحيانا نجد صديد أحيانا لا. نعم. فهي كلها أعراض فيروسات. أغلبها بكون فيش حرارة، وإذا كان في حرارة بالعادة خفيفة. نعم. لكن ممكن تحدث حرارة عالية حتى في الفيروسات. أما نيجي نتكلم عن الالتهاب البكتيري، البكتيري يحدث أسرع فجأة، يعني فجأة الطفل بدون مقدمات، ما في سيلان أنف، ما في عندنا سعال، ببلش يشعر بألم في حلقه. هذا الألم يعني مزعج وشديد. الحرارة بترتفع بسرعة بنفس اليوم وتكون عالية. بكون عنده صعوبة في البلع. نتحسس الغدد الليمفاوية اللي في الرقبة، أمام الرقبة أو أسفل الذقن، نجد أنه في تضخم في الغدد الليمفاوية وتكون مؤلمة أيضا. لما نيجي نلمسها ونضغط عليها يتألم الطفل. هاي أهم الأعراض. بس ممكن يصاحبه عادة إسهال أو تقيؤ. لكن سعال، سيلان أنف، عطاس غالبا لا. غير هيك احمرار العين تدل على الفيروس عادة. أما إذا في احمرار في العين عادة ما بيمشي مع البكتيري. عندما نفحص الحلق نجد شغلتين ممكن يوجدوا، يعني ممكن نجد احمرار في الحلق واضح جدا وحوله نقط نزفية، نقط كأنها نزف دم. هذه بتأكد أنه أو عادة بتدل على أنه بكتيري. وأحيانا نجد صديد زي غشاء أبيض، غشاء أبيض أو صديد أبيض، أبيض إلى أصفر، عادة يعتبر بكتيري. إلا في بعض الفيروسات مثل فيروسات الأدينو تعمل تضخم في اللوزتين وبقع بيضاء مبعثرة، فهي بتدل على إنها بكتيريا. لكن عشان كنا نتحدث عنهم، يعني في بعض الحالات الفيروسية لها طابع خاص، نمط خاص، يعني مش بس مجرد رشح وسيلان أنف وعطاس وألم. مثلا زي فيروس الكوكزاكي بيعمل التهاب في الحلق وبصاحبه حمو أو ما يسمى بالحمو أو تقرحات. تقرحات داخل الفم تكون مؤلمة جدا وتمنع الطفل إنه يأكل أو يشرب، تعمل نكد كثير وبكاء كثير. طفل بتلاقيه بريل. في فيروسات تانية مثلا زي فيروس الهربس بيعمل أيضا تقرحات في الفم، والتقرحات عادة تخرج إلى الخارج، يعني بتصير مثلا تقرحات ممكن تشمل زاوية الفم أو ما حول الأنف، وبتكون أيضا مؤلمة وتسبب حرارة بتتعدى 4 أو 5 أيام. فيروس الهربس أيضا له يعني علاج خاص وطريقة مميزة. في فيروسات مثلا زي الإي بي في أو إبشتاين بار فيروس ممكن يعمل تضخم في الكبد والطحال أو بالذات الطحال، ممكن يعمل تضخم في اللحمية أو في اللوزتين، ممكن يعمل طفح جلدي أو حرارة تستمر لأسبوع أو أكثر. ففي بعض الفيروسات لها نمط خاص مختلف عن النمط العادي. نعم. طب يا دكتور، قد يتساءل بعض الناس، هل يوجد عوامل تزيد من التهاب المجرى التنفسي العلوي عند الأطفال؟ أكيد طبعا. بشكل عام ازدياد عدد أفراد الأسرة بزيد من الالتهابات المجرى التنفسي، لأنها فيروسات وبتنتقل عن طريق العدوى. فإذا كان العائلة تتكون من طفل واحد أمراضه أقل، طفلين تتكون من 3 4 بالضبط. أو مثلا بيت العائلة ساكنين يعني في عدد أفراد بتعد، كل ما زاد أفراد العائلة الأمراض أكثر بشكل عام. ذهاب الأطفال إلى الحضانة أو الروضات بزيد أمراضهم وبزيد أمراض إخوتهم كمان. طفل برع الحضانة أو الروضة بس يجي على البيت بيجيب فيروسات معاه للبيت. وجود دخان في المنزل، الأب والأم إذا بدخنوا بزيد الأمراض. قلة تهوية المنزل، الناس اللي بيخافوا بزيادة عن اللزوم بشكل سلبي، ما بيفتحوا الشبابيك أو بيخلوا البيت دائما تهويته قليلة أو تشميسه قليل، هذا أمراضهم أكثر. وجود رطوبة في المنزل بتزيد عدد الأمراض بشكل عام. وجود تضخم لحمية عند الطفل، هذا بزيد من عدد أمراض الالتهاب المجرى التنفس، وبيخلي الأمراض البسيطة، الرشحة البسيطة تظهر
عنده كأنها مرض كبير وبلغم وشخير ومعاناة كبيرة. فهي العوامل بشكل عام بتزيد الالتهابات. نادرا جدا ما يكون في عندنا نقص مناعة هو السبب. نعم. طب يا دكتور، ذكرت عن موضوع تضخم اللحمية واللوزتين. ما هي اللحمية؟ قد يتساءل كثير من الناس، ما هي اللحمية وما دورها في جسم الإنسان؟ طيب، اللحمية هي نسيج لمفاوي. نعم. تشبه اللوزتين. اللوزتين أيضا هي نسيج لمفاوي موجودة في الأنف من الداخل يعني فوق اللوزتين مباشرة تأتي. نعم. مصدر الوصول إلها عن طريق الفم مش عن طريق الأنف. هاي اللحمية موجودة عند كل الناس، لها وظيفة في حماية الجسم من الجراثيم، ولكن مش لوحدها، في أنسجة ثانية غيرها. إذا تضخمت بفعل التهاب متكرر أو بفعل تحسس أنفي ممكن أنها تؤدي إلى انسداد مجرى التنفس اللي من الأنف أثناء النوم. نعم. ممكن يكون تضخمها متوسط مش شديد، لكن موقعها يجي على الزاوية يعني يؤدي إلى انسداد أكثر من ظاهر الحجم. غير هيك إنه الطفل لما بينام ويرتخي والأنسجة اللي في الفم ترتخي أيضا فبصير انسداد. فيعني بشكل عام إنه تضخم اللحمية يؤدي إلى انسداد مجرى التنفس العلوي. نعم. طب هل من علامة أو دليل كيف تعرف الأمهات أن طفلها مصاب بتضخم اللحمية؟ نعم. هسه تضخم اللحمية له علامات. العلامات النهارية نعم. إنه الطفل دائما فاتح تمه. نعم. ما حتى هو جالس صافن بتفرج على التلفزيون أو بنظر لشيء أو بتابع شيء أو بلعب تمه مفتوح. إذا اقتربت من فمه تجد إنه في رائحة للفم، يتنفس من الفم، تجد صوته في يعني مختلف صوته، تجد أنه صوته صوت أنفي. نعم. يعني يخرج كأنه من أنفه. نعم. بنهار بيشرب مي أكثر من المعتاد. غير هيك أنه إذا رشح بيطول تيطيب، وإفرازات أنفه دائما كثيرة مخاطية بتنزل، وبتيجي معاناته شديدة في حالات الرشح. أما في حالات في عند النوم إذا راقبته تجد أنه هناك شخير بصوت عالي، وإذا لم يكن هناك شخير فبكون لأنها مسكرة كليا بينما ينائم الطفل وفمه مفتوح. نعم. مرات شق صغير في الفم يتنفس منه، هذا بنعتبره فم مفتوح، ما بيكون شفايفه طبقات على بعض. وتجده يتقلب في النوم، ما بيرتاح في النوم، بتقلب كتير، وأحيانا ممكن يتكلم في نومه، ممكن يتعرق أثناء النوم. تجد أنه لو نعمل تسجيل لنومه بتخطيط دماغي نجد أنه حلقة النوم متكسرة ومتقطعة كتير، يعني أنه هناك استيقاظ كهربائي يعني متكرر جدا. فهذا بيخلي أنه نومه متقطع، هذا يؤدي إلى نقص أكسجين أحيانا أثناء النوم. نعم. عشان هيك بينعكس عليه بالنهار أنه بيكون خامل الطفل نوعا ما، استيعابه قليل شوية، ممكن تحصيله المدرسي يتأثر، ذاكرته تتأثر أيضا. فهي كلها علامات تضخم اللحمية. نعم. طب لها مضاعفات؟ طبعا احنا مضاعفاتها حكينا انه غير انه التحصيل العلمي بتأثر، غير نعم. انه الوضع النفسي للطفل انه راح يتفهم، ممكن تؤدي الى التهاب اذن وسطى متكرر. نعم. او تجميع سوائل خلف طبلة الاذن تؤدي الى انخفاض نسبة السمع عند الطفل، تؤدي الى التهاب في الجيوب الانفية متكررة. امراض اللي بتيجي متكررة هذه بتؤدي الى تعطيل للطفل نفسه او للاهالي اذا كان طفل في المدرسة، او الاهالي بيضطروا يتعطلوا مع اشغالهم عشان يجلسوا مع الطفل لرعايته. احيانا تؤدي الى التحسس، انه تهيج الصدر الى تحسس، يعني تؤدي الى اعطاء صورة بان الحالة المرضية تشبه التحسس القصبي. وبالتالي يتعرض الطفل الى علاج للتحسس القصبي او مرض الربو، وهو مشكلته اصلا في اللحمية فقط. حالات قليلة تؤثر على القلب وعلى الرئتين بشكل مزمن، قد تزيد بالنسبة للالتهابات الرئوية عند الطفل. فكلها هاي من مضاعفات اللحميات، وهي مضاعفات خطيرة يعني، وتستدعي وقت تشخيصها استئصالها أو علاجها يعني. نعم. هل تضخم اللحمية أو اللوزتين يحتاج إلى عملية جراحية؟ حقيقة إذا في الأعراض إذا كانت ظاهرة وواضحة الحل الوحيد هو الاستئصال. نعم. نعم. إلا في الحالات القليلة، يعني إذا خلينا نحكي مثلا تضخم بسيط والأعراض في بدايتها، هناك حل غير جراحي. ممكن إنه نستخدم بخاخ أنفي لمدة شهر أو شهرين وأحيانا أكثر، يحتوي على مادة الكورتيزون، وأساسية في هيك حالة، ما إلها مضاعفات، ما إلها خطيرة، يعني ما في داعي نخاف منها. إلها فوائد أحيانا إذا كان تضخم خفيف إلى متوسط والأعراض ليست شديدة في بدايتها، ممكن يستجيب الطفل ويتحسن وما تتكون عنده هاي المضاعفات تصير. طيب يا دكتور، بما أنك ذكرت موضوع استئصال تضخم اللحمية، في أي عمر مناسب لاستئصالها؟
اللحمية بتختلف قليلا عن اللوزتين. نعم. استئصال اللحمية ممكن يتم على عمر 6 أشهر فأكثر. نعم. يعني ممكن على عمر صغير نستأصلها. نعم. لكن حالات قليلة. أغلب الأطفال اللي نستأصلهم اللحميات عادة ما بين عمر 2 إلى 3 سنوات، لكن بأي عمر ما بعد 6 أشهر يمكن عملها إذا لاحظنا أنه هاي اللحمية عم تعمل أعراض ومشاكل بتستدعي فعلا استئصالها. نعم. يعني احنا بنوازن انه الطفل مرات احيانا الطفل نموه بتاثر من اللحميه، يعني تجد انه مثلا ما بيكبر كفايه وما بيزداد وزنه بسبب اللحميه. نعم. فاحنا اذا كانت الاعراض ظاهره ومزعجه نستأصلها بشرط انه الطفل يكون يتعدى ال6 أشهر فاكثر. نعم. طب نفترض انه في طفل استأصلنا له هاي اللحميه، هل لها مضاعفات خطيره عليه؟ صراحه عمليه استئصال اللحميات هي عمليه بسيطه جدا. نعم. وبتتم في وقت قصير وغالبا غير مؤلمة. نعم. هي صحيح تحت التخدير العام، لكن بعد العملية إذا كانت لحمية لوحدها مش لوزتين معاها، نعم. الطفل بيروح على البيت نشيط وبيلعب وبيأكل بشكل طبيعي وما بيشكو من ألم عادة يعني. نعم. لكنها مضاعفات نادرة قليلة. أكثر مضاعفات ممكن تحدث اللي هو النزيف، إنه مكان اللحمية ينزف، لكن في احتياطات تؤخذ قبل العملية وبعد العملية لتجنب هذا النزيف، لكن هو ممكن يصير. حالات قليلة هناك بصير تغير في صوت الطفل، لكن ممكن تتحسن مع الوقت. أحيانا يصير التهاب مكانها، لكن برضو حالات قليلة، والاحتياطات اللي تعطى بعد العملية بنتجنب إنه هاي المضاعفات. نعم. فنادرا المضاعفات، يعني ما بتستدعي الخوف منها أبدا. طيب الكلام عن اللحمية بجر على الكلام عن اللوزتين. طب تضخم اللوزتين هل يسبب السعال الدائم أو البلغم عند الأطفال؟ طبعا أكيد. بشكل عام التهاب اللوزتين البكتيري قليل، نادرا 10% تقريبا، بالعادة ما بصاحبه سعال. لكن أكثر حالات التهاب اللوزتين نعم. هي فيروسات، هي جزء من التهاب مجرى تنفسي علوي. هناك إفرازات من اللوزتين، هناك إفرازات من الأنف داخلية تخرج. نعم. تسبب سعال وبتخلي هناك شعور في البلغم، خاصة إذا كان اللوزتين حجمهم متضخم، فبسبب أكيد يعني بلغم وسعال. نعم. الله يبارك فيك يا دكتور. مشاهدينا الكرام فاصل ثم نواصل، فابقوا معنا حياكم الله. الله ربي عطانا نور ظلمة دنيانا، وبه نغني ونفرح أحلى مولود جانا، أحلى مولود جانا. الله ربي عطانا نور ظلمة دنيانا، وبه نغني. أهلا وسهلا ومرحبا بكم مرة أخرى مشاهدينا الكرام، حياكم الله يا دكتور. أهلا وسهلا بك. كنا نتكلم عن موضوع السعال والبلغم عند الأطفال، وسألناك عن تضخم اللوزتين هل يسبب سعال أو لا. طب أسباب التهاب اللوزتين عند الأطفال؟ التهاب اللوزتين حكينا هو معظمه فيروسي و10% يكون بكتيري، وطرق العدوى بنفس الطرق اللي ذكرناها، انه عن طريق الانف والفم مع التنفس يعني. نعم. ليس للبرد او الهواء علاقه، او الشيء البارد زي المشروبات البارده او الايس كريم او البوظه يعني ما لهاش علاقه ايضا. نعم. ولكن هي عدوى وجراثيم، معظمها فيروسات وبعضها بكتيريا، ينتقل عن طريق التنفس والرذاذ من شخص الى اخر. طيب نفترض انه في عندنا طفل يعني تكرر عنده التهاب اللوزتين اكثر من مره، ما العمل في هذه الحاله؟ اوكي، موضوع التهاب اللوزتين المتكرر يعني موضوع لازم نحدد. اذا كان جزء من التهاب مجرى التنفسي علوي، يعني انه خلينا نحكي انفلونزا متكرره مع رشح نعم. هون لازم نتاكد انه ما يكون في عندنا تضخم في اللحميه كسبب. وغير هيك في عوامل ثانيه ذكرناها سابقا، انه الاكتظاظ واطفال نعم. كثير حواليه، ولحد 9 مرات في السنه يعني بنعتبره طبيعي. نعم. لكن بيكثروا بفصل الشتاء، نهايه الخريف، بدايه الربيع. نعم. بتركز فيها وبقل بالصيف. نعم. أما إذا كان التهاب بكتيري متكرر في اللوزتين وبكتيري كان يعني هذا، في هيك حالة أحيانا تضخم اللوزتين أحد الأسباب، واستئصالها علاج يعتبر. أحيانا بنشوف نفس الالتهاب اللوزتين عولج بطريقة خاطئة، الطفل ما أخذ المضاد الحيوي. نعم. أو عالجنا التهاب اللوزتين البكتيري لمدة تقل عن 10 أيام. نعم. أو الجرعة غير كافية، أو نوعية المضاد مش يعني غير مناسب. أحيانا نفس الالتهاب بيكون علاج مناسب وكامل وكل شيء، بطيب رد بيرجع، في عندنا رجوع لنفس الجرثومة قد ترجع حتى لو كان علاج كافي. في هيك حالة قد تحتاج علاج لفترة متكررة. نعم. أو قد يحتاج علاج بالبنسلين، بإبرة بنسلين بنسميها ريتاربين أو بنزاثين بنسلين. نعم. هاي إبرة بيستمر مفعولها 3 أسابيع في الجسم. هذه أحد الأسباب يعني. طب يا دكتور، بعض الأطباء كما نسمع عند علاج التهاب اللوزتين يقوم بمسحها باليود، هل هذا مفيد وصحيح؟
علاج التهاب اللوزتين إذا كان فيروسي هو علاج للأعراض فقط. فتح الأنف بقطرات الأنف، مسكن ألم لتخفيف ألام الحلق أو ألام البلع أو ألام الصداع أو ألام البطن أو شعور الإعياء. قد نعطي مهدئ سعال ليلا، مزيل احتقان مع مهدئ سعال ليلا، ومضاد حيوي في حالة الشك أنه التهاب بكتيري. لكن شغلة مسح اللوزتين باليود هي شائعة، لكن هي فعليا غير صحية وغير علمية. قد تؤدي إلى ازدياد الحالة أو تفاقم الحالة، لكن ليست شفاء، ما لها علاقة، فما بنصح فيها فعليا. نعم. طب العلاج التهاب اللوزتين هل هو يكون بالإبر أو الحقن أو عن طريق الفم؟ لا، حكينا أنه علاج عن طريق الفم كلياته. نعم. يعني ما بنقدر نعطي، ما بننصح نعطي حقن عضلية أو إبر، يعني علاج بالإبر. في ناس بيعتقدوا العلاج بالإبر أكثر، لا، احنا التهابات اللوزتين تعالج بالفم بمضاد حيوي، وإذا كان بكتيري أفضل علاج هي مشتقات البنسلين إذا ما كان في هناك تحسس. الإبر نعطيها بس في حالة واحدة، إنه الطفل غير قادر على أخذ شيء بالفم. نعم. يعني بيتقيأ كثير، ممكن نعطي حقنة بالعضلية بعدين نكمل بالفم. علاج الإبر مش أكثر، وبالأطفال ما بنحب نعطي الإبر إلا للضرورة القصوى لمضاعفاتها المعروفة يعني. نعم. في كثير من الآباء والأمهات بتسأل عن قضية ما هو العمر المناسب لاستئصال اللوزتين عند أطفالهم. الاستئصال اللوزتين عادة من عمر 2 فأكثر. نعم. وبهمنا يكون وزن الطفل ما يقارب أكثر من 12 كيلو. أصغر من هيك ممكن نضطر نستأصل اللوزتين على عمر أصغر، لكن وقتها بدنا نوازي المخاطر على المنافع. نعم. لكن من ما أكثر من 2 مسموح، يعني بيعملوا، يعني تعمل نعم. إجراءات عمليات. نعم. طب هل هنالك أسباب أو دواعي لاستئصال اللوزتين عند الأطفال؟ أكيد. بشكل عام استئصال اللوزتين يقلل أو يمنع التهابهم مستقبلا، ويقلل من التهابات الحلق عند جميع الناس. نعم. لكن ما بنستأصلهم لأنه هي عملية جراحية فيها تخدير وفيها بعض المخاطر يعني. لكن إذا كان اللوزتين متضخمات بشكل يعيق البلع أو يعيق التنفس، يعني لهم أعراض شبيهة بأعراض تضخم اللحمية من انسداد مجرى التنفس والشخير الليلي وصعوبة التنفس، وإذا كان مرضاتهم شديدة جدا، الطفل بيعاني بشدة لما بيلتهبوا، هون لا، استئصالهم أحسن. إذا كان الطفل أصيب بحمى روماتيزمية، استئصالهم أفضل منعا لتكرار الحمى الروماتيزمية. نعم. اللي هي من مضاعفات التهاب اللوزتين البكتيري. فإحنا بنشيلهم في حالة هاي الأشياء، يعني إذا كان في ضرورة ملحة. لكن شخص التهابات اللوزتين ليست متكررة، ما ليش نشيلهم؟ متكرر بنشيلهم، شديد جدا بنشيلهم. بيعملوا مشاكل في انسداد مجرى التنفس ومضاعفات بنستأصلهم. لكن إذا كان الوضع بسيط، التهاب غير متكرر، يعني ما في داعي، ما بنستأصل. طب وإذا تمت عملية استئصال اللوزتين هل هنالك أي مضاعفات سلبية على صحة الأطفال أو غيرهم؟ هي بشكل عام استئصال اللوزتين آمن إذا أخذت الحيطة والحذر قبل وبعد العملية. نعم. في فحوصات للميوعة الدم والقابلة للنزف تعمل قبل العملية. فإحنا أكثر يعني مضاعفات ممكن تحدث هي النزيف. عشان هيك إحنا بنحكي لو صار النزيف وطفل كبير أكثر من عمر 2 إيقافه أسهل والتعامل معه أسهل. تحت 2 التعامل أصعب بصير معه. لكن نادرا ما يحدث يعني، ومع الاحتياطات حكينا إنه يعني إن شاء الله تكون قليلة جدا. أحيانا بتغير أيضا صوت الطفل في عند استئصال اللوزتين، لكن بتعدل تلقائي لاحقا. ممكن معرض الطفل لالتهاب المكان اللوزتين البكتيري ثانوي يكون مع إعطاء مضاد حيوي وقائي لمدة أسبوع، ممكن يعني نتجنب هاي الشغلة. أحيانا بعض الأطفال أو نادرا لمدة أسبوع أو 10 أيام ما بتقبل الأكل أو الشرب، بتعرض إلى جفاف، وأيضا حالات قليلة يعني. نعم. كنا نتعلم في الكتب والمناهج أن يعني اللوزتين هي خط الدفاع الأول ضد الجراثيم. هل هذه المعلومة صحيحة؟ وإذا كانت صحيحة، هل الاستئصال يزيد من الالتهابات والأمراض عند الأطفال؟ احنا كثير نسمع من الناس هاي المقولة إنه خط دفاع أول، هو مش دقيقة 100%. بشكل عام النسيج الليمفاوي هو خط الدفاع في الجسم. النسيج الليمفاوي هو باللوزتين موجود أيضا، هو نسيج ليمفاوي. اللحمية نسيج ليمفاوي، لكن في العديد من الأنسجة الليمفاوية موجودة في الفم والأنف والأذن، غير اللوزتين اللي بنقصد فيهم. هناك لوز أخرى موجودة في الفم. نعم. يعني بمعنى آخر، لكن
احنا شائع عندنا اللوزتين اللي متعارف عليهم. نعم. في أنسجة أخرى، فاستئصال اللحمية واللوزتين لا، ما بضعف المناعة نهائيا. نعم. لوجود أنسجة أخرى بتقوم بنفس الوظيفة يعني، وهذا فبما نهائيا ما بضعف مناعة الطفل ولا إنه بتعرض لالتهابات متكررة. وإذا صدفت حدا استأصل لوزتين ولحمية وتعرض لالتهابات متكررة، أسباب مختلفة ما لها علاقة بالاستئصال. نعم. اللحمية بالعكس، احنا استئصال اللحمية يقلل من التهابات الحلق لاحقا، وبتزول التهابات اللوزتين مستقبلا، يعني بطل يلتهبوا. طب موضوع تضخم اللحمية واللوزتين، هل له أسباب أو عوامل وراثية عند الأطفال؟ أكيد يعني ممكن الشخص يعني إنه ما يكون في عامل وراثي، لكن بشكل عام في عامل وراثي. إذا أحد الإخوة أو الآباء استأصل، احتمال أكبر عند الأطفال إنها تحدث. نعم. طيب يا سيدي، نفس الموضوع قضية الجيوب الأنفية عند الأطفال، نسمع أنه بعض الأطفال بيعمل عملية جيوب أو عنده جيوب أنفية، هل يصاب الطفل فعلا بقضية مرض الجيوب الأنفية مثل الكبار تماما؟ الأطفال يصابون بالتهاب الجيوب الأنفية مع اختلافات عن الكبار. نعم. أعراض التهاب الجيوب الأنفية عند الأطفال إفرازات أنف متكررة ومزمنة، أحيانا سعال متكرر أو مزمن. لكن اللي بنسمعه كثير عند الناس بيحكوا لك جيوب، أغلبهم بيقصد تضخم لحمية. نعم. أو تضخم لوزتين. نعم. وأعراضهم اللي هو تحشير الإفرازات في الأنف والإفرازات المتكررة والشخير الليلي. يعني فهم خاطئ بين الجيوب والالتهاب نعم. اللوزتين. أكيد. نعم. نعم. طب احتقان الحنجرة عند الأطفال هل يسبب سعال وبلغم متكرر؟ احتقان الحنجرة شيء مميز عند الأطفال، يعني باختصار احتقان الحنجرة ممكن الطفل يكون نايم بالليل ما بيشكي من أي شيء، يستيقظ بعد منتصف الليل أو بداية أو الفجر يشكو من ضيق تنفس، هناك شهقة يعني يأخذ نفس بصعوبة، وهناك صوت أثناء التنفس. إذا بكى بيطلع الصوت بشكل أعلى. نعم. والأهل عادة بيتصابوا بالذعر في هيك الشيء. وإذا سعل الطفل يسعل مثل النبحة، مثل النباح يكون سعاله شديد وحاد، وممكن تشبيهه بصوت الديك الرومي اللي بيعرف كيف صوت الديك الرومي. نعم. هاي بنسميها كروب بالإنجليزي. نعم. هذا الوضع ممكن يتكرر، إذا حدثت مرة يعني ما في مشكلة، بس إذا تكررت بيكون لها أسباب مثل ارتداد الحامض المعدي المريئي أو تحسس أو أحيانا نقص الكلس. لكن أغلبها يكون مجرد إما فيروسات أو مجرد تقلص بعضلات الحنجرة. نعم. عادة إذا بدنا نعالجها يعني علاج منزلي، بتجعل الطفل يستنشق هواء بارد. في فصل الشتاء بنفتح له الشباك يستنشق هواء بارد. نعم. برتاح. وإذا كان بالصيف ممكن نشغل الكونديشن أو المكيف بحيث يستنشق هواء بارد. وممكن إعطائه إما حقنة تحتوي مادة الديكساميثازون وهي نوع من أنواع الكورتيزونات بالعضل جرعة واحدة، أو إعطاء حبوب بريدنيزولون وهي أيضا من الكورتيزونات جرعة واحدة تتناسب مع عمر الطفل أو وزن الطفل، وما في ضرر منه، يعني ما في خوف من هذا الأنواع من الكورتيزونات. عادة بشفى، وأحيانا نحتاج تبخيرات لهيك شيء. انتهى الوقت. نشكر لك دكتورنا الفاضل على هذه الأسئلة والمعلومات القيمة، وأنتم يا مشاهدينا الكرام نشكر لكم حسن استماعكم وطابة أوقاتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لكني ما اقدر اشرح قولوا عني غداكم والفطور وعشاكم، ضيف حلو اللي فاكم وحليبته ما تملح، إن عضني حبيته وإن ضاربني ضميته وإن خانقني عكيته، ولو يخطى قلنا له صح، هي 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 هي. مرض يوم وبكينا كنا مات وفقدنا، ليلة كله ما نمنا، لكن ضحك يوم أصبح جانا معقود الحاجب بعينا تاهي عاتب، وده يرفس ويضارب، يوم راح وتسبح